بزاف ديال صناع المحتوى كيسولوني على هذا ال automation هذا، حيت كيشوفوا صناع المحتوى على برا كيخدموا به وما كيعرفوش كيفاش يقادوه وكيفاش يسيتابيوه. donc انا ان شاء الله نحاول نشرحوا في هذا الفيديو automation اللي ساهل. l'avantage ديال هذا ال automation هذا واللي attira ال attention ديال صناع المحتوى، اللي هما كياتيريو ال attention ديال الناس، donc اللي attira ال attention ديالهم اللي هو ان هذا ال automation قبل ما تاخذ هذيك ال free value ضروري كيخصك تفالوي هذاك السيد اللي déjà صيفط ليه comment ولا درتي comment على ال post ديالو. باش نشرح لكم اللي ما عارفينش ال automation simple، كدير comment باش تاخذ هذيك ال free value ولا هذاك ال free video ولا ال free PDF ولا بشكل عام، كيخصك ضروري تفالوي هذاك السيد عاد باش تاخذه. وغتكونوا سمعتوها من قبل، خاصك تفالويني عاد باش نعطيك هذه وخا دير comment الى اخره. donc كيفاش كتسيتاب هذا ال automation؟ كنجيو هنا كنكليكيو على automation، new automation، start from scratch، start from blank. من بعد هنا كنجيو كنديرو ال trigger ديالنا اللي هي comment reply، على سبيل المثال ال post for example. المهم هاد steps هادو راه على ما اظن راه واضحين ديال ال trigger، راه ماشي شي حاجة اللي صعيبه. donc هنا كنجيو كنديرو the first message. هاد the first message، ال script ديما كنقول لكم ça dépend audience، على حسب ال audience ديال كل واحد. donc هاد ال message شنو هو الهدف ديالو؟ شنو هو المغزى؟ اول حاجة كنشكروه، ثاني حاجة الا كنتي مفالوينا راه غتاخذ هاد ال free value. فهنا كنديروا هاد ال condition هذا ديال ال follower. هاد ال condition هذه شنو كيكون فيها؟ غنجيو نكليكيو على condition، من بعد هنا غنديروا الا كان فالوي هاد ال account. يعني انا نشرح لكم هاد ال condition، من بعد نحاول نسيطابيها باش نشرحها لكم وتكون الامور بالنسبة لكم واضحه. donc هنا غنسيطابيو هاد الجوج، okay. هنا غنجيو نديرو الا ما كانش خليوه بحال باطن، الا ما كانش مفالوينا يعاود يرجع لل condition. donc ال logique اللي من مورا هاد ال condition شنو هو؟ هو ان كنقولوا ال ManyChat، نحاول نشرحها بطريقة بسيطه، كنقولوا ال ManyChat اودي الا كان هاد السيد هذا في الاول حنا كنقول ليه خاصك تفالوينا، الا ما كنتش تفالوينا خاصك تفالوينا. كنقول لهاد السيد هذا الا كان فالوينا صيفط ليه ديك ال free value اللي حنا دايرينها هنا. هنا غنديروا link باش الناس تفهم، غنديروا هنا ال link، okay، على سبيل المثال link.com، okay. هنا غيكون ال link ديال ال free value. فحنا كنقولوا ليه اودي ManyChat الا كان هذا السيد هذا فالوينا اعطيه ال link، اعطيه داك ال free value اللي حنا وعدناه به، ماشي مشكل. الا كانش ما مفالوينا قول ليه يمشي يدير follow في ال account عاد باش يرجع نعطوه ال free value اللي وعدناه به. donc بحال كتفرق هذاك، حيت يقدر نعطيك مثال، مثلا الا سولتي هذاك السيد قلتي ليه واش انت فالويني، راه يقول لك اه انا مفالويك، يقدر كاع يكذب عليك في ال DM ويدوز. هذا ال condition كنقدروا اننا نديتيكتيو به واش هذاك السيد فعلا فالوانا ولا لا. والا كان ما فالواناش، يعني بغى يفالوينا وما مفالويناش من قبل، كيمشي كيفالوينا عاد باش كيعاود يرجع نعطو داك ال free value. donc هذا ال automation نقدر نخليه تحت هذا الفيديو، ساهل بسيط، vraiment ساهل بزاف، ويقدر يعاون surtout صناع المحتوى اللي يلاه بادين عندهم 10 K 15 K باش انهم يبوستيو ال followers ديالهم. donc هذا ما كان، وان شاء الله الى فيديو اخر باذن الله.